اوكي، النهارده هوريكم ازاي بستايل الشورت كيرلي هير بتاعي. اول حاجه هعملها، انا لسه طالعه من الدش. اوكي، استخدم الفرشه بتاعتي وهسرح شعري. اوكي، هبتدي من تحت واطلع لفوق، من تحت عشان ما اقطعش شعري واطلع لفوق. السبب ان انا بستخدم فرشه في شعري القصير ان انا عايزه استيميوليت الدم في فروه راسي. اوكي، دلوقتي هفرق شعري في الفرق اللي انا عايزاه. مثلا انا بفضل اغير جناب بصراحه. اوكي، هعمل كده، واول حاجه هعملها هبتدي افرق شعري. يعني انا دلوقتي فرقت الجنب اللي انا عايزاه، بس برضو هقسم شعري عشان هلم حتت اجزاء منه. اوكي، ده الستايلينج. فبيسكلي هاخد حته من شعري هبلها تاني. انا ابتديت بشعر تاول دراي، يعني طلعت من الدش نشفته شويه بالفوطه عشان ابتدي. بعدين هبل شعري تاني بميه في كل سكشن. اوكي بصوا، وبعدين اختار الليفن بتاعي. انا هستخدم الكينكي كيرلي نوت، طبعا انتوا عارفين ان انا اوبسست بيه. اوكي، هاخد حته بالسكشن كده. alright، الحته دي متغرقه ميه، متغرقه دلوقتي ليف ان. هغرقها جل من باونس كيرل. اوكي كده برضو. اوكي، دلوقتي عندي ميه، عندي ليف ان، وعندي جل. بعدين هجيب الفرشه بتاعتي الدنمن. بصوا بقى، انا غيرتها يا جماعه. انا شلت هنا 3 روز وشلت هنا 2 روز، فانا فاضل لي 4 جنب بعض، مش واحده واحده. هي كده نفعاني قوي، much more defined curls، وبيقعدوا معايا بالايام، يعني very very useful. اوكي، ف هبتدي. انا اوريدي شعري متسلك، اوكي، عشان الدنمن تبقى ناشفه شويه في التسليك. فاللي انا هعمله، انا بسرح شعري اولا لبره عشان ما يبقاش ملزق لبره، وبلف في الاخر بس. اوكي، وسكرانش حطيت. اوكي، ده اللي انا هعمله في شعري كله. دي ميه بس، نبلها even. اوكي، جل. اوكي، فرشة دنمن. اوكي، هسرحه لبره. اوكي كده، والف وانا نازله.
ودلوقتي my favorite part والتريك دلوقتي بتسهل لي حياتي في الدراينج، في الديفينيشن، في كل حاجه. الهير ادكت فريز اوف تاول خطيره يا جماعه عشان I do this with it. اوكي، اولا بقلب شعري اوكي كله لقدام، بحط اللي فيها زرار ورا، بدخل شعري كله جواها كده، والف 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 وارمي لورا. اوكي، وبعدين هي فيها دي عشان تربطيها في الزرار كده. اوكي، ده زي الويت بلوبينج بس بره الدش. اوكي، فاللي انا بعمله ان انا بقعد بيها 10 دقايق تبلوب بيها، بتشيل بقى كل الاكسترا برودكت اللي انا ما شلتوش، بتهلب سكرانش الهير ال 10 دقايق فيطلع very defined. هفكها بقالي كده 10 دقايق. اوكي، فانا كده خلصت. انتوا بقى لو ممكن you can air dry او diffuse. انا حاليا عشان شعري قصير قوي انا air dry مش هديفيوز، عشان الديفيوز لما بديفيوز شعري بيكيرل اكتر فبيقصر اكتر، فانا مش هديفيوز. I'm gonna air dry وهوريكم الفاينل results. شعري نشف. اوكي، فكده شعري completely air dried. فهو نشف كده، بس انا طبعا هفكه وهخليه عنده فوليوم. فبيسكلي انا هستخدم ده. I really like this oil دلوقتي، حد جابهولي من بره. هو Kiehl's smoothing oil infused leave-in. اوكي، very lightweight وريحته فظيعه. اوكي، بحط 2 drops وبعدين ببتدي اسيبريت. بصوا شايفين كل دول كبار قوي، فببتدي اسيبريت them كده عشان يدوني فوليوم في الشعر. اوكي، والاويل بيساعد ان الشعر ما يهش when I separate the curl clumps. اوكي، بصوا اوريدي واحده جابت لي قد ايه. دلوقتي I separated the curl clumps. هستخدم البيك بتاعتي عشان هدي دلوقتي الروت بتاعتي فوليوم. اوكي، كده هقلب شعري كده. and that's it. وده الفاينل لوك بتاعي. اوكي، بعد ما هيشته بالبيك واي سيبريتد الكيرل كلامبس. اوكي، زي ما قلت تاني لو انتوا عايزين مور ديفينيشن استخدموا ديفيوزر. انا حاليا مش هستخدم ديفيوزر عشان انا مش عايزه شعري يقصر ولا to be more defined. and I hope you liked it. I hope كان مفيد ليكم الفيديو. جربوا التكنيك ده وقولوا لي ايه رايكم. اوكي، باي.